Zu jeder Nachricht gibt es eine Aufgabe. 8 und 9. Kreuzen Sie die jeweils richtige Antwort A, B oder C an. Sie hören die Mobilbox zweimal ab. Sie haben jetzt 30 Sekunden Zeit, sich die Aufgabe durchzulesen. يقال من تعلم لغة قوم كسب محبتهم وودهم. ولأن اللغة مفتاح الاندماج والتواصل مع الشعوب، فإن لوكيو جي تسعى جاهدة من خلال الدورات التدريبية والجلسات الحوارية المجانية بهدف إكساب الراغبين بتعلم وإتقان اللغتين الألمانية والإنجليزية. عم نشتغل هون من حوالي سنة ونص، صرنا مشتغلين أكثر من 5 فصول، 5 دورات. بناء المشروع تبعنا بيتألف من كل فصل من الفصول اللي بنقدمها بتكون متألفة من 10 أسابيع، 20 حصة موزعين على هالعشر 10 أسابيع، بالإضافة لساعات محادثة بنقدمها مع نيتيف سبيكرز اللي هم مسويين بيحكوا اللغة الأم. جودة تعليمية هون شيء كويس بسبب وجود الأساتذة المهيئين لهالمهمة. نحن بنستقبل ناس فوق 17 لأني بيكونوا أصلاً هن الناس اللي ما بتقدم لهم فرص من برا. اللي تحت 17 الدولة بتهتم فيها فعليا، بتروح المدارس بالأولى دائما كورسات، بس الفوق 18 دائما بيكونوا بيعانوا مع الكورسات. طبيبة من السودان، جيت إلي 9 شهور أو 8 شهور، جيت من شهر 9 لسه ما أخذت إقامة، فما كنت بعرف بالكورسات. خبرتني صديقتي إنه هون في كورسات مجانية، ونزلت هون من إلي كم شهر، خلصت الكورس A1 وحس نزلت A5 وقربت خلص A5 وكتير استفدت، ولاني لسه ما عندي إقامة فما أخذت كورسات على OIF، وهنا الأساتذة كتير مناح وبيحكوا بالعربي وبترجموا كل شيء، خصوصا أستاذ كرم. فعليا نحن كمان مستقبل على الكرت الأبيض، بناخذ لطالما يعني بنستقبل الناس اللي بدون إقامة. يشرف عليه الناس حقيقة مخلصين ويبين إخلاصهم في التفاني في الإعطاء، العطاء المعنوي والمادي وكل شيء، يعني خاصة في المجال اللغوي. أقل تكاليف اللي هي بتكون 10 يورو بس، كانت 1 يورو، العشر يورو هي شامل كل الكورس فعليا، هو شيء رمزي جدا المفروض يكون مجاني، بس 10 يورو كاحترام للناس انه الموضوع نحن هو مش مجاني وانما انت بتدفع بتكاليفك. كملت المستوى بي آنس وهلا عم ادرس مدرسة التاسع تشول ابشولوس ومستوى في اللغة كثير منيح. Das ist eine Organisation, die der Jesuitenorden im Jahre 1980 gegründet hat, um zugewanderten Menschen und Menschen, die auf der Flucht sind und die ihre Heimat verlassen müssen, um diese Menschen zu unterstützen, ihnen beizustehen und sich für diese Menschen einzusetzen. Vor 5 Jahren haben wir dieses Projekt hier in Österreich gegründet. Es trägt den Titel Locuji – Awakening Potentials. Und ein Teilprojekt unserer Arbeit hier heißt Locuji Languages, weil wir die Erfahrung gemacht haben, dass es viele Menschen gibt, die Deutsch lernen möchten und dass die offiziellen Angebote nicht ausreichen. Und so haben wir hier einen hauptamtlichen Lehrer angestellt und haben viele Volunteers, die mitarbeiten. بس هاي المنظمة أتاحت لي فرصة إني أتعلم لغة ألمانية. بشكرهم وبشكر القناة اللي أتاحتنا فرصة عشان نحكي. Hier unterrichten zu dürfen. Meine Studenten und Schüler sind sehr motiviert und es geht hier einfach gemeinsam was zu machen, gemeinsam auch Spaß an der Sprache zu haben und natürlich die Theorie, die Grammatik und natürlich das korrekte Deutsch ist sehr wichtig, aber so wie die Menschen hier und auch die Schüler motiviert sind, macht es auch primär Spaß, gemeinsam etwas zu machen und auch gemeinsam die Sprache zu lieben und auch kennenzulernen, genau. يعني بلشت من تقريبا من عيد راس السنة، يعني بلشت مع اللوكجي فيرما، هلا الحمد لله رب العالمين معي البي اينز وان شاء الله بدي اكمل البيس 5 وبدي اساوي تمريض ان شاء الله او سبيدو وانصح. نشكر لكم حسن المتابعة مشاهدينا، لا تنسوا مشاركتنا بتعليقاتكم واستفساراتكم. من عاصمة الفن والمسارح والألحان والموسيقى فيينا الخضراء لقناة إنفوغراد أدهم اللجي.